عليكم. وعليكم السلام. أسعد الله صباحك. وصباحك. ماذا في حقيبتك؟ في حقيبتي كتاب وقلم وجوال. ماذا تعملين بكتابك؟ أقرأه إذا كانت لي فرصة للقراءة. وماذا تعملين بقلمك؟ أكتب به أو أوقع به على كشف الخطوط. ماذا تعملين بجوالك؟ أكلم به أصدقائي بمسافة بعيدة. هل الكتاب كتابك؟ لا، بل كتاب المكتب الذي استعرته. هل قلم قلمك أم هو قلم غيرك؟ إنه قلمي وليس قلم غيري. هل جوال جوالك؟ إنه جوالي اشتراه بولدي منذ شهر. هل تكلمين كل أحد بجوالك؟ لا، إنما أكلم به من هو بعيد فقط. كم جوالا عندك؟ عندي جوال واحد وليس لي جوال زائد.